هاد اللبسه وهاد اللبسه interdit حنا عندنا لكم l'équipe ومرحبا بكم. اذا انت ولا انت تلفت لكم وين تروحوا هاد la semaine انت و la famille ديالكم، جبنا لكم un bon plan camping. اما صح وشو يهضروا في هذا الفيديو، ارواحوا ندوكم معنا وتشوفوا بعينكم ونحكموا اذا صح ولا ماشي صح. تبعوني، جينا اليوم باش نشوفوا est-ce que صح في الفيديو ولا ماشي صح. تبعونا نشوفوا. هنايا في الدخلة تلقى les agents sécurité يوروا لك، يعاونوك، كاين l'accueil يستقبلوك، يرحبوا بك كيما جزت هنايا. هنا كاين deux piscines، وحده les femmes برك، نساء برك، وحده تاع les familles. هنا les bungalows كاين F2 F3. هذه التجربة تاعي تجربه حقيقيه، ماهيش اشهار ولا publicité، حنقول لكم الواقع صح صح كيما كانوا يقولوا في les vidéos. هذه شهادة حق familiale، ما كاش الملابس الغير محتشمه، ما كاش اشخاص اللي بالك يجينيوك ولا انت en famille toujours يقولك وين تدينا. هنايا مكان عائلي محترم، كاين les plats، كاين ساندويتشات، كاين كلش. حيديروهم الايامات الجاية ان شاء الله يفتحوهم، بصح دوكا كاين presque كلش. كاين supérette وين تشري تقضي، كاين البحر، plage privée، même كاين des animations في الليل دراري صغار. يعني جماعة الباك اللي كملتوا ولا les familles اللي حابين يبدلوا شويه، place idéale باش تقضي vacances ولا week-end ولا ايامات. جيب دراري، المراة، وارواحوا، مرحبا بكم.